اللهم يا من وسعت كل شيء رحمته وتجلت في كل أمر عظمته وامتدت إلى كل تصريف حكمته، نسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت، أن تغفر لفقيد وطننا جلالة السلطان قابوس وتسكنه بلطفك أعالي الفردوس. اللهم هون حسابه ويمن كتابه وطيب ثراه وأكرم نزله ومثواه وجازه بالإحسان إحسانه.